خذوها قاعدة، إذا نستخدم إحنا أدوية للتنظيف لازم تستخدم قبل بشهر. أما نيجي نستخدم في فترة الموسم لا. بس في بعض الأمور ممكن نستخدمها زي الفلاجيل، بسيط لأنه خفيف على الطيور. واحد، ممكن نستخدم إحنا التايلوزين للفراخ، ممكن عشان موضوع أو التايلان عشان النقطة السوداء. بس ما بعطي الأهل، لأنه الأهل أنا المفروض بالأساس إني أنا أكون مجهزهم للموسم.